Bonjour à tous, j'espère que vous êtes bien. Bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va comprendre l'emprunt individu. On va distinguer entre emprunt individu remboursé par annuité constant et emprunt individu remboursé par l'amortissement constant. Donc, نبداو على بركة الله. خوتي اشنا هو بعدا l'emprunt individu. L'emprunt individu هو un moyen de financement. مثلا درتي l'investissement وخاصك باش تفينونسي l'investissement كتاخد واحد emprunt individu généralement كتاخدو عند البنك. دونك هذا هو l'emprunt individu. نبداو بلومبران انديفي رومبورسي باغ انويتي كونستون، يعني هاد لومبران انديفي كترجعوه بواحد انويتي اللي هي كونستون. مزيان نديرو اكزومبل ديالنا باش تفهمو مزيان. اكزومبل ديالنا هو هذا، قال لنا بوغ فينونسي لاشا دان نوفيل ماشين اونتربريز اف جي اس contracte un emprunt dont les caractéristiques sont les suivantes. عندنا المونطون ديال l'emprunt هي 100,000 درهم. توريد l'emprunt هو 4 ans. mode de remboursement قال لنا annuité constant ماشي amortissement constant. dont annuel هو 10%. مزيان دابا قال لنا في لي كيسيون calculer l'annuité constant à présente le plan d'amortissement. donc نبداو على بركة الله. l'annuité donc عندنا l'annuité اخوتي كتساوي l'annuité هي V0 fois I على 1 moins 1 plus I à la puissance moins N. هذه هي العلاقة ديال l'annuité. وفين جاتنا هذه؟ حيت عندنا V0 كتساوي annuité fois 1 moins 1 plus I à la puissance moins N sur I. donc هذه راه كتساوي V0 fois I على 1 ناقص 1 plus I à la puissance moins N. donc نحسبوها اخوتي. V0 هي كابيتال امبرانتي يعني 100,000 درهم. دونك 100,000 درهم نضربها في اي لوطو هو 10%، نقسمها على واحد ناقص واحد بلوس 10% على بويسونس موان 4. هادي لي زاني، هادي كدير فيه لي زاني اللي عندك، وهذا لوطو دانتيغي. مزيان هذا الكابيتال امبرانتي. دابا نحسبوها. دونك انويتي ايكالا كومبيان ايكالا. دونك عندنا 100,000 درهم فوا 10% على واحد ناقص واحد بلوس 10% على بويسونس موان 4 اللي هي خوتي هي 31,547.08. دونك عندنا لومبران رومبورسي باغ انويتي كونستون. دونك هاد لانويتي راه هي غتكون هنا وغتكون هنا حيت رومبورسي باغ انويتي كونستون. دونك غتفيكسي هادي 30,500 هادي 30,547.08. دونك نعمرو الطابلو ديالنا. الكابيتال دو وديب ديال ليكزارسيس هو لو كابيتال امبرانتي نيت هو 100,000 درهم. نديرو 100,000 درهم. لانتيغي هي نديرها هنا. لانتيغي هي الكابيتال فوا R sur 100. دونك 100,000 هي 100,000 نضربها في 10 نقسمها على 100 يعني 10% اللي هي تعطيني 10,000 ديال الدراهم. دونك امورتيسمون ايكال انويتي موان امورتيسمون. دونك هذا موان هذا يعني غيعطيني 21,547.08. لو كابيتال ريستون اخوتي هو لو كابيتال هذا موان لامورتيسمون يعني 100,000 ناقص 21,547.08 اللي هي 78,452.92. لو كابيتال دو ديبو ديال ليكزارسيس ديال لاني الثانيه غتولي هي هذه، غتجيب هذه لهذه لهنا. دونك هي 78,452.92. هذا غنضربو في لوطو دانتيغي اللي هو 10% باش يعطيني لي زانتيغي اللي هي 7,845.29. l'amortissement est toujours égal à annuité moins les intérêts. donc هي 23,701.78. والكابيتال ريستون هو هذا موان هذا. دونك كابيتال دو ديبي دو ليكزارسيس موان l'amortissement يعطيني كابيتال ريستون. يعطيني 54,000
751.13. هذا عاوتاني غادي نجيبو لهنايا 54,751.13. غنضربوه عاوتاني في لوطو دانتيغي 10%، يعطيني 5475.11. عاوتاني غنحسب لامورتيسمون بنفس العلاقة انويتي موان لي زانتيغي، هي 26,071.96. غنحسب الكابيتال ريستون. كابيتال دو او ديبي ديال ليكزيرسيس موان لامورتيسمون، هو 28,679.06. دونك هذا عاوتاني غادي نجيبو لهنايا، هي 28,679.06. عاوتاني غادي نضربو في لوطو دانتيغي 10% باش يعطيني لي زانتيغي، و غادي نحسب لامورتيسمون هو انويتي موان لانتيغي، هي 28,679.06. دونك هذا موان هذا هو 0. دونك نعطيكم شي علاقات باش تعرفوهم، حيت ضروري تعرفوهم. عندنا لو كابيتال دو او ديبو دو ليكزيرسيس ديال لاني ان ديال اخر اني راه كيساوي لامورتيسمون ان. مزيان، يعني هذا اش كيساوي؟ يعني دي جي موان زان، هذه هي دي ان، حيت هذه اخر اني دي ان راه كتساوي لامورتيسمون ان. مزيان. اي عندنا كابيتال ريستون ديال ان، يعني دي ان راه ديما كتساوي 0. عندنا واحد العلاقه واحده اخرى كتقول لامورتيسمون، مثلا عندك انت بغيتي تحسب لامورتيسمون ك، وعندك واحد لامورتيسمون بي، كدير لامورتيسمون ك هي لامورتيسمون بي فوا 1 بلس اي على لا بويسونس ك موان بي. نديرو ان اكزومبل باش تفهموا هادي. لامورتيسمون ك مثلا انا بغيت نحسب لامورتيسمون 4، وعندي لامورتيسمون مثلا 1. دونك لامورتيسمون 4 هي لامورتيسمون 1 مضروبه في 1 بلس اي هو 10% على بويسونس ك موان بي، يعني 4 موان 3 على بويسونس 3. دونك لامورتيسمون 1 هي 21,547.08. غادي نضربو في 1,1.3 وغنحسبو ونشوفو اش غيعطيني. دونك هي 21,547.08 فوا 1,1 على بويسونس 3 هو 28,679.16. هذا هو لامورتيسمون 4. ها هو شفتوه هو هذا. دونك هاد العلاقه صحيحه. دونك دابا خوتي غنديرو ان اكزومبل ديال لومبران انديفي رومبورسي باغ امورتيسمون كونستون. دونك نبداو على بركه الله. ميم اكزومبل، درنا ميم اكزومبل باش غير نعرفوا الفرق ما بين l'emprunt individu remboursé par annuité constante et l'emprunt individu remboursé par annuité constante. Donc نبداو على بركة الله. Donc même exemple, le montant de l'emprunt هو 100,000 درهم، la durée de l'emprunt هو 4 ans، mode de remboursement amortissement constant. غير الفرق هو لو مود دو رومبورسمون، هذا امورتيسمون كونستون وداك اللي درنا قبل هو انويتي كونستون. هذا هو الفرق، لو طو دانتيغي بحال. دونك لا كيسيون بروميير كيسيون هي كالكولي لامورتيسمون كونستون. دونك نحسبوا لامورتيسمون كونستون. دونك اخوتي امورتيسمون كونستون هي في 0 سور ان. دونك في 0 ديالنا هي 100,000 درهم، غنقسمها على ان، يعني لا دوغي ان هي 4، غتعطيني 25,000 ديال الدرهم. دونك رومبورسي باغ امورتيسمون كونستون. دونك غنمشي لامورتيسمون كونستون غندير فيه 25,000 حيت امورتيسمون كونستون 25,000. مزيان. دابا نعمر الطابلو ديالي. عندي كابيتال دو او ديبي ديال ليكزارسيس
ديال بروميير اني ديما كيكون لو كابيتال امبرانتي اللي هو 100,000 ديال الدرهم، و لي زانتيغي ديما كتساوي هاد لي كابيتال فوا لو طو دانتيغي. دونك هي 100,000 فوا 10% غتعطيني 10,000 ديال الدرهم. دونك لانويتي هي لامورتيسمون بلوس لي زانتيغي هي 35,000 ديال الدرهم. كابيتال ريستورون هو الكابيتال دو او ديبي دو ليكزارسيس موان لامورتيسمون غيعطيني 75,000 درهم. الكابيتال ريستورون دو او ديبي ديال ليكزارسيس ديال لا دوزيام اني هو الكابيتال ريستورون ديال لاني ديرنيير، يعني 75,000 غادي نجيبها لهنايا. دونك هي 75,000 غنضربها عاوتاني في لوطو اللي هو 10% فوا 10% غتعطيني 7,500. عاوتاني غنحسب لانويتي هي لامورتيسمون بلوس لي زانتيغي هي 32,500. غنحسب عاوتاني الكابيتال ريستورون هو الكابيتال، هاد لي كابيتال دو ديبي ديال ليكزارسيس موان لامورتيسمون هي 75,000 موان 25,000 هي 50,000. عاوتاني 50,000 غادي نجيبها لهنايا 50,000 وغنضربها في لوطو دانتيغي 10% غتعطيني 5,000. غنحسب عاوتاني لانويتي هي هذا زائد هذا اللي هي 30,000. غنحسب عاوتاني الكابيتال ريستورون هو هذا موان لامورتيسمون هي 25,000. 25,000 عاوتاني 25,000 غادي نجيبها لهنايا 25,000 وغنضربها في لوطو دانتيغي اللي هو 10% وغيعطيني 1500. نحسب عاوتاني لانويتي 2500 زائد 25,000 غتعطيني 27,500. نحسب عاوتاني الكابيتال ريستورون هو الكابيتال دو او ديبي ديال ليكزارسيس موان لامورتيسمون. دونك هي 25,000 موان 25,000 هي 0.